السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم on va démontrer S2 égale la somme K au carré égale 1 multiplié par 1 plus 1 multiplié par 2n plus 1 sur 6. Donc غادي نحطو 1 plus 1 égale la puissance 3 هي هادي moins 1 la puissance 3 égale غادي نمشيو نشرو هنا هادي 1 plus puissance 3 شحال تساوي 1 plus 1 la puissance 2 multiplié par 1 plus 1. هذه identité remarquable numéro 1 ترجع 2n au carré 2n plus 2n plus 1 multiplié par 1 plus 1. Donc غادي نشرو هذه ترجع 1 puissance 3 plus 1 au carré plus 2n au carré plus 2n plus 1 plus 1. 1 au carré multiplié par 1 égale 1 la puissance 3. 1 au carré multiplié par 1 égale 1 au carré plus 2n fois 1, 2n au carré, 2n fois 1, 2n plus 1, 1 fois 1, 1 fois 1 égale 1. Donc هي هذه. Donc هي 1 puissance 3 plus 3 نجمعوهم au carré plus 3 1 plus 1. غادي نجيبو هاد لو تور منا غترجع موان 1 3 غادي يبقى لنا هادي تحيد هذا. إذا غادي هاد الفورميلا نتا هي هادي نمشيو نقلوها هنا هي 3 1 au carré plus 3 1 plus 1. صافي نمحيو هادي. دونك حنا شنو غادي نعطيو لو تورم بور لو تورم 1 إيكال 1. إلا عطينا لو تورم 1 إيكال 1 غادي تصبح هادي 1 بليس 1 هي 2 بويسونس 3 موان 1 بويسونس 3 إيكال 3 بويسونس 1 بويسونس 2 بليس 3 multiplié fois 1 plus 1. Deuxième terme, عطينا 1 égale 2. Donc هذه غترجع 3 la puissance 3 moins 2 la puissance 3 égale 3 puissance 2 plus 3 multiplié par 2 plus 1. هذا jusqu'à le terme 1 moins 1 puissance 3 moins 1 moins 2 puissance 3 égale 3 1 moins 2 puissance 3 puissance 2 plus 3 1 moins 2 plus 1. قلنا واحد لو تورم اخر لو ديرني تورم هي 1 puissance كاين جوج تورمات هذا كاين 1 puissance 3 moins 1 moins 1 puissance 3 égale 3 1 moins 1 puissance 2 plus 3 1 moins 1 plus 3. هذا le dernier tour هي 1 plus la puissance 3 moins 1 puissance 3 égale 3 puissance 1 plus 3 multiplié par 1 plus 1. دونك اش غنديرو هنايا غنديرو لاصوم تاع هادي. لاصوم تاع هادي غترجع لاصوم تاع هي ك بليس 1 موان ك فالي 1 جيسكا 1 هادي 3 حنا غادي نجمعوهم. هذا غيمشي مع هذا هذا غادي يمشي مع هذا يعني هذا غادي يمشي مع هذا غادي يمشي مع هذاك اللي قبل هذا غيمشي مع هذا غيبقى هذا غيبقى 1 بليس 1 بويسونس 3 موان 1 غيبقى هذا موان 1. هنايا واش غيبقى غادي نفاكتوريو هذه غادي يبقى 3
3 نرجع 1 بويسونس 2 بليس هذا ندير لا بويسونس 2 جيسكا 1 بويسونس 2 بليس هاد 3 بويسونس 1 بليس 2 جيسكا بليس 1 بليس هاد لو تيرم الاخر 1 بليس 1 جيسكا 1. غادي نجمعو هادي دونك غيرجع لنا هذا غادي يرجع شنو كيساوي هذا شنو كيساوي هادي هاد لا سوم هو غادي يبقى لنا هذا غادي يمشي هذا غادي يمشي وغادي يبقى لنا غير ان بليس 1 بويسونس 3 ون ان بويسونس 3 ياك هذه ان بليس 1 بويسونس 3 ون ان بويسونس 3 دونك هذا إيكال 3 شنو هذه هي لا سوم ديال كا بويسونس 2 كا ان من ان جيسكا ان. هذه هي اللي كنقلبو عليها ياك هذه بليس 3 هذه وشنو هذه هي كا جيسكا ان هاد ان بليس ان هي ان. هذه هي ديمونطرينا عليها في الفيديو السابق هي هذه. اذا غير غادي نعوضو لا دور تاعها هذه هي اس 2 غادي نجي نعوضوها دونك غادي هذه وهاد لا فورميل شنو هي هذه لا فورميل هي هذه ياك هي 3 ان او كاري بليس عفوا غادي يبقى ان هنا غادي يبقى ان نجي غادي نختزلو هنايا غادي يبقى لنا هاد لو تورم هادي هي هادي ياك ان هذا ان بليس هي هادي زائد هادي هي ترجع هادي هي ترجع ان او كاري ان 3 بليس 3 ان او كاري بليس 3 ان بليس 1 موان 1 ياك يلا 3 اس زوج اس 2 بليس 3 اس 1 ياك هادي نعوضوها يلا ان. هادي غادي نمشي مع هادي غادي يبقى لنا ان لا بويسونس 3 بليس 3 بويسونس 1 2 بليس 3 ان يلا 3 اس 2 بليس 3 غادي نعوضو بهاد لا فالور تاعها هي ان بليس 1 سير 2 بليس 1 غادي نملتيبلي بار 6 غادي يرجع 6 لا 2 ملتيبلي بار 2 يعني 2 غادي ترجع 1 بويسونس 3 بويسونس 3 بليس 3 1 إيكال 6 اس 2 بليس 3 1 بليس 1 بليس 2 ان ياك داكور. هنايا غادي ننشروها وننشرو هنايا هي غادي تصبح 2 ان لا بويسونس 3 بليس 6 بويسونس 2 بليس 6 ان إلى 6 اس 2 بليس 3 ان au carré غنشرو هادي بليس 3 ان بليس 2 ان ياك غادي تصدق هادي إلى واه تبقى لنا 2 بليس 3 هادي غادي نجبوها من هنا غترجع 3 بليس 3 au carré هادي 5 ان بليس 2 ان هي 5 ان 6 ان موان 5 ان هي بليس ان بليس ان وشنو باقي اخر
صافي 6 اس 2 غادي نفاكتوري بان تبقى ان او كاري بليس 3 ان بليس 1 يدير 6 اس 2. هادي غادي نديرو الدلتا وغنجبرو هادي ان او كاري هي ان او كاري المهم محسوب دلتا بي او كاري موان 4 اسي اكس ان ايكال موان بي بليس لا راسين كاري او سير دو ا اكس 2 ايكال موان بي بليس موان لا راسين كاري لا راسين دلتا سير دو ا دوزا. دونك غادي توجدوها ولا تفاكتوريها كاين سميتو المهم ايكالا 6 اس 2. دونك اس 2 ايكالا 1 بليس 1 multiplié par 2 1 plus 1 sur 6. فوالا هي هذه ياك. شكرا، نشوفكم في الفيديو المقبل.